مشكلة كبيرة بتقابل كتير من الناس اللي عايشين في أمريكا أو حتى بره أمريكا، هي موضوع الديون الكتيرة وتراكم الديون. يا ترى إيه سبب المشكلة دي؟ ليه الديون بتتراكم عليك؟ وإزاي أتخلص من الديون الكتيرة اللي عليا؟ إزاي أعمل تخطيط مالي صح لحياتي علشان أقدر إن أنا ما أقعش في دايرة الديون الكتيرة؟ وإزاي لو أنا وقعت في الموضوع ده إزاي أتخلص منه؟ هي دي المواضيع اللي هنتكلم فيها إن شاء الله النهاردة. أنا أيمن أمير وحضرتك بتتفرج على من أمريكا معايا. اهلا بيكم من امريكا مع ايمن. مفيش شك ان امريكا بلد من البلاد الاستهلاكيه، واللي طول الوقت المواطن اللي عايش فيها بيقابل مغريات كتيره جدا علشان يشتري. طول الوقت في عروض بتبدا من الثانكس جيفن والهالوين وعروض الكريسماس والفورث اوف جولاي، وانت ماشي كده طول السنه هلم جرى عروض عروض عروض، وطول الوقت اشتري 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 واستعمل الكريدت كارد، وعايزين نغير العربيه وعايزين نجيب بيت جديد وعايزين وعايزين وعايزين. طول الوقت في تشالنجز، طول الوقت في حاجات بتغريك ان انت تطلع فلوس من جيبك. البلد دي بتعرف فعلا ازاي تطلع الفلوس بتاعتك. كمان الالتزامات الحياه الاساسيه بتاعتنا في امريكا زي المورجج وزي الفواتير وزي الانشورنس والبيلز والحاجات اللي بتجيلنا طول الوقت احنا بندفع. في مع الاسف ناس بتعرف، في مع الاسف ناس مش بتعرف انها تتعامل مع الحاجات دي، وفي ناس بتعرف تتعامل معاها كويس. الحقيقه قبل ما نتكلم في ازاي نتخلص من ديوننا او ازاي ان انت تحاول طول الوقت ما يبقاش عليك ديون كتيره، لازم نعرف الاول ايه اسباب اللي بتخلينا ان احنا ندخل في دايره الديون الكتيره. ولما بتكلم على دايره الديون انا اقصد فعلا ان هي دايره، لان هي حلقه بتفضل تلف فيها طول الوقت. في ثلاث اسباب رئيسيه هي اللي بتخليك دايما تدخل في دايره الديون او دايره الكريدتس اللي بتبقى انت مش عارف ان انت تطلع منها. اول سبب دايما هو عدم التخطيط المالي الصح، يعني انت ما بيبقاش عندك بلان واضحه ليك، ما بيبقاش عندك بلان او ما بتبقاش دارس انت ايراداتك قد ايه ومصروفاتك قد ايه. معظم الوقت بتبقى دايما ايراداتك اقل من مصروفاتك. فمهم جدا ان انت يكون عندك تخطيط مالي سليم، وده اللي هنتكلم فيه ان شاء الله في الحلقه بتاعت النهارده. تاني حاجه هي دايما بتخلينا طول الوقت ان احنا في الحته دي هي الكماليات، هي البحث الدائم عن الكماليات. نغير الموبايل، طب نزل كان عندي الايفون 13 برو ماكس، نزل ال 14 فاشترينا ال 14، وبعد ال 14 بقى ال 14 برو ماكس فروحنا غيرنا ال 14 لل 14 برو ماكس، وبعد كده اصل ال 15 نازل. الكماليات، مع انك لو بصيت هل الفروق اللي في الموبايلات دي محتاج ان انا اروح اصرف عليها $1000 ولا $2000؟ ممكن يكون الموضوع او التغيير اللي حاصل كتير ما بين الايفون 14 والايفون 15 مش هو اللي انا محتاجه. هي بيبقى بالنسبه لي، هي بيسموها كده luxury needs، يعني كماليات للهدف التظاهر او الشو اوف اكتر منها حاجات انا ممكن اكون محتاجها حقيقي. تالت حاجه وهي دايما فكره العروض الخاصه. بص دي كانت بكام، ودي يعني تحديدا السيدات يعني الفضلات اللي بيتابعونا كتير منهم بيقعوا فيها. دايما بص على الكليرنس، بص دي كانت بكام وبقت بكام، بص دي كانت فين وبقت فين. طب هل انا محتاجها؟ هل فعلا السلعه دي انا دايما انا كايمن لما باجي اشتري اي حاجه، وحتى اتعودت في البيت كده بنفكر دايما هل الحاجه دي احنا محتاجينها؟ يعني احنا هنحط دلوقتي في الحاجه دي $5، مبلغ مش كبير، بس هل انا محتاجها؟ هل محتاج ان انا اصرف ال $5 دي، ولا ممكن اخد ال $5 دي واحطها في حاجه تانية ممكن استفيد بيها؟ فمهم جدا انت تبقى عارف كويس قوي انك ما تجريش ورا العروض الخاصه لمجرد ان الحاجه شيب برايس، لكن اجري ورا هي فعلا انا محتاجها ولا مش محتاجها. ده تقريبا كده اهم ثلاث اسباب، بخلاف ان ممكن يكون في سبب رابع اللي هو الطوارئ، ودي حاجه محدش بيقدر يتحكم فيها، لكن انا بتكلم في الحاجه اللي احنا نقدر نتحكم فيها. هم دول الثلاث اسباب ان احنا دايما بنفكر هم ما عندناش تخطيط مالي كويس، بنجري ورا عروض خاصه وبنجري ورا كماليات. الرابع هو الطوارئ، ان انت مثلا حاجه تبوظ عندك فجاه، او لا قدر الله حد يحتاج يدخل امرجنسي، ودي بتبقى حاجات طارئه ما بنقدرش نتحكم فيها. لكن لو احنا عاملين النقطه الاولانيه اللي هي التخطيط المالي الصح، ساعتها ممكن نكون قادرين ان احنا نتعرض للكماليات، نتعرض للطوارئ. طب ازاي نحل الموضوع؟ اول حاجه لازم يكون عندك تخطيط مالي كويس، لازم تكون عارف ايراداتك قد ايه ومصروفاتك قد ايه، ودايما تحاول بقدر الامكان ان مصروفاتك ما تكونش اعلى من ايراداتك، على الاقل يكون في بريك ايفن. في حاله ان انا يكون مصروفاتي اعلى من ايراداتي لازم اراجع دايما نفسي وابص اعمل نقطه واشد خط وراجع انا ايه الحاجات الاساسيه اللي انا
بس بحتاجها خلاص دي مش هقدر استغنى عنها، وايه الحاجات الكماليه او الترفيهيه اللي انا ممكن ان انا مش هقول استغنى عنها بنسبه 100%، بس على الاقل تبقى بالنسبه لي سيزونال، تبقى مش طول الوقت. طيب تاني حاجه، لو انا اوريدي عليا ديون وانا عندي ديون كتيره، والديون دي انا محتاج ان انا اتخلص من الديون دي، لان الديون دي ممكن تدخلني في سلسله احنا اتكلمنا فيها في حلقه سابقه، هي الباد كريدتس او الديون الصعبه ان انا مش قادر اتخلص منها، اللي ممكن تدخلني في ان تنزل الكريدت سكور بتاعي، وكمان ممكن تخليني اقدر ان انا يعني ادخل بعد مرحله الباد كريدت ان انا ادخل كمان في بنك رابسي لا قدر الله، او ان انا اعمل تفليس. فازاي ان انا ما اوصلش للحاجه دي؟ لما يكون عندي ديون كتيره لازم اعمل فاينانشال بلان او اعمل ديت بلان، ان انا اعمل خطه ان انا اتخلص بيها من الديون بتاعتي. اول حاجه دايما، اول نصيحه يا جماعه، وانا مش بقدم فاينانشال ادفايزرز يعني، او مش بقدم نصايح ماليه، ولكن بقول دايما ايه الحاجات اللي احنا يعني الواحد جربها او شافها. لما يكون عندك ديون متفرقه، وخصوصا الكريدت كاردز، لما يكون عندي كريدت كاردز كتيره، ابدا دايما بالكارت اللي عليه رصيد اقل او عليه دين اقل. يعني ابدا لو مثلا عندك وليكن مثلا 3 كروت، كارت عليه $2000، كارت عليه $5000، وكارت عليه $500. ابدا دايما بالكارت اللي رصيده اقل او اللي الدين اللي عليه اقل. ليه؟ لان كل ما تخلص من ده هتبقى انت عندك باب وقفلته، وفي نفس الوقت ده بيسمع في الكريدت ريبورت بتاعك. دي ممكن كمان كان في حلقه كنت عاملها للموضوع ده، اللي كنا بنتكلم فيها عن تصليح الكريدت، وكنت مستضيف فيها ضيف عزيز عليا، ممكن ترجعوا فيها تشوفوا الحته دي كنت شارحها بالتفصيل. فدي اول حاجه، ابدا دايما بالديون الاقل واخلص منها. تاني حاجه، اعمل لنفسك بلان، ان انا بمجرد ما يعني لو عندي دين كبير، يعني بدات بالديون الصغيره وفضلت الديون الكبيره، حاول الديون الكبيره ما تزودهاش. يعني لو انت عندك كارت فيه دين كبير، ما تفضلش تستعمل الكارت ده كتير، حتى لو بيعمل كاش باك او احسن حاجه، لا حاول تخلص منه وقسطه. حط لنفسك مثلا، نفرض ان الكارت ده فيه $2000، وانا هبدا ان انا كل شهر اخلص من الدين ده بمبلغ معين، هرمي فيه على قد ما اقدر، على قد ما ايدي الطول، اي حاجه تجيني زياده. يعني انا هفرض مثلا ان انا جاتني فلوس مثلا ضرايب، فهبتدي عامل حساب ان انا اول ما همسك فلوس الضرايب هبدا اقفل الكارت ده على قد ما اقدر، اقفل الدين التقيل ده على عندي على قد ما اقدر، سواء كان ميديكال بيل، سواء كان كريدت كارد، سواء كان مصاريف مثلا صيانه بتاعت حاجه معينه. هبدا اقفل الدين الكبير ان شاء الله حتى اخلص من 50% منه، احسن ما يفضل متعلق عليا ويدخل في دايره الفوائد، ان الدين يعمل عليا فوائد للدين كمان، يبقى انا كمان بزود الديون اللي عليا اكتر بالفوائد. تالت حاجه، ان انت بقدر الامكان حاول وانت بتحط الديون بتاعتك قدام بعضها، حاول تعمل ورقه وقلم، اعمل يعني زي جدول كده. انا مثلا وليكن انا عندي قروض، وعندي مثلا كريدت كارد، وعندي وليكن مثلا فواتير. اعمل زي كده الاهم فالمهم، يعني ايه اللي هو تاريخ استحقاقه الاول حتى لو هو الاقل، واخلص منه الاول. يعني لنفرض مثلا ان انا عندي 5000 وعندي حاجه تاني فيها 1000، ولكن ال1000 دي تاريخ استحقاقها هي الاول، اخلص للحاجه تاريخ استحقاقها الاول قبل الحاجه اللي تاريخ استحقاقها قبل الحاجه اللي مبلغها اعلى. لان لما يجي تاريخ استحقاقها وما تسددتش، دي بتسمع على طول عندك في الكريدت ريبورت انها ليت، ان فيها تاخير، وبالتالي ممكن تعمل عليك ليت فيز، فيبقى عندك مصاريف تاخير عليها، او ممكن تعمل لك كمان نوع من الفايده، ان يبتدي يحسب عليك فايده تراكميه على الدين بتاعك. فاخلص من الحاجه اللي تاريخ استحقاقها جه الاول، وبعدين ابتدي اخلص من الحاجات اللي تاريخ استحقاقها فيما بعد. مهم جدا انك تكون عامل لنفسك سيستم كاتب كل حاجتك. لو انت مثلا بتعرف تشتغل على الاكسل، اعمل اكسل شيت وظبط حاجتك فيه. لو انت مش بتعرف تعمل مثلا اكسل، اجنده، ورقه، اي حاجه، المهم يكون عندك حاجه بتواريخ بحاجات. طب لو انا ما اعرفش ده تاريخ استحقاقه امتى، اسال. ما تسيبش نفسك لدوامه الكريدت تاخدك، اسال في البنك الكارت ده بيستحق كل كام شهر، لان كل كارت ممكن يكون مثلا معاك 4-5 كروت، بس كل كارت ليه تاريخ استحقاق او تاريخ سداد شهري معين لازم انت تسدد فيه. فابتدي من دلوقتي اعرف، وليكن انا عندي كارت من بنك اوف امريكا ده بيستحق يوم 5 كل شهر، وعندي كارت تاني مثلا من ويلز فارجو ده بيستحق يوم 15 من كل شهر،
وعندي كارت من كابيتال وان ده بيستحق قد كده، وقسط البيت بيتخصم يوم كذا، وقسط العربيه بيتخصم يوم كذا. ولازم اكون عارف البالانس ده. انا اللي بقى انت هنا انا بديك المفاتيح اللي انت هتشتغل بيها، وانت على حسب الحاله بتاعتك ظبط ده. امسك ورقه وقلم وخطط واعمل تخطيط مالي لنفسك علشان ما تدخلش في دوامه ممكن ما تبقاش قادر انك تطلع منها في المستقبل. فيديو سريع، اتمنى ما اكونش طولت عليكم فيه، واتمنى يا رب يكون فادك في حاجه. لو عجبتك القناه بتاعتنا وبتتفرج علينا لاول مره، فدي قناه من امريكا مع ايمن، واحنا موجودين على الفيسبوك وعلى اليوتيوب. ممكن تتابعنا بان انت تدوس على علامه لايك وفولو على الفيسبوك، وتعمل لنا سبسكرايب على اليوتيوب علشان يوصل لك كل الحاجات اللي بنتكلم فيها. كمان لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك علشان الناس تشوف المحتوى اللي احنا بنقدمه، ونقدر ان احنا نوصل الرساله بتاعتنا لكل الناس اللي بتتفرج علينا. اتمنى ما اكونش طولت عليكم، واتمنى لكم يوم جميل. بشكركم جدا جدا جدا، وكان معكم ايمن من امريكا.